بقات لي واحد الحاجة اللي ما درتهاش في واحد الجزء سابق، اللي هي الاخر، انه مثلا اليوزر نيم يكون يونيك، يعني ما يكونش والايميل يكونوا يونيك. يعني اذا دخل شي يوتيليزاتور مثلا اليوزر نيم ديالو، فانا عاد شفت واحد الخطأ عندي في لو سيت فما بديت ما جبت فيه، فخصني عاد نصلحو. وحتى كنعاود ندير لي فيديو عاد كنلقى الاخطاء اللي عندي في لو سيت، فكاع فحيت كنشوف هنا في لو سيت وكنشوف حيت شي خطرات كننسى شي حاجه، فهذا ما غاديش نعقل انا على كل شيء ضروري على داك الشيء علاش كنشوف في لو سيت. فعاد لقيت واحد الغلط فمن بعد دابا نصحو. فكما قلت لك يعني فخص مثلا انا باش ندخل هنايا الريجستر، ندخل مثلا اليوزر نيم، فخص واحد اللي يكون عندي مثلا هذا دخل بالصمادي، ما يجيش شي واحد اخر يتسجل بالصمادي ونفس الايميل فيقول لي بان هذا الايميل وهاد المود باس وهاد اليوزر نيم فديجا راهم خدم بهم تونجسترا بهم شي حد اخر. فلهاد الغرض هذا غادي نخدمو بواحد الحاجه اللي سميتها اليونيك، اللي هي واحد خصنا حتى هي نريكيبيريوها واحد انوتيشن اللي هي حتى هي كلاس. فغادي نريكيبيريها في الموديل ديالي هنايا في الطوب، غادي نجي لهنا غادي نقول يوز فكاين سيتي سيمفوني كونت سلاش بريدج، هكذا بريدج، ومن بعد البريدج عندي الدوك ترين، ومن بعد الدوك ترين عندي الفاليديتور، هكذا فاليديتور، من بعد منها عندي constraints هكذا، ومن بعد عندي يونيك هكذا يونيك اونتيتي. فدابا ملي كنريكوبيريها انا عندي هنايا الفوق، فغادي نجي غادي نخدم بها. فخصني نزيد هنايا مع هاد اليوزرز، هنا فين عندي اليوزر ريبوزيتوري كنزيد الاخر لي فاليداسيون ديالي، كنقول بانني غادي نخدم بيونيك اونتيتي وكنفتح كنقول فيلدز شنو هما لي شون اللي غادي يكونوا يونيك، اللي ما غاديش ما يمكنش لوتيليزاتور يتونجستر بهم اكثر من مره. فعندي ايميل، وإلا بغيت الميساج اللي نافيشي مثلا لوتيليزاتور باش يدخل شي ايميل، باش الا دخل ايميل اللي ديجا خدام نقول له سيت ايميل اي ديجا utilisé، ولا قول ايميل ديجا utilisé، ولا اللي بغيتي حيد هاد سيت كاع نديرو ايميل ديجا utilisé. وحاجة تانية عاوتاني الفيلد يوزر نيم، فغادي نكوبي هادشي اللي هنايا، غادي نجي وغادي نزيدو هنايا وغادي نقول عاوتاني يوزر نيم، وغادي نقول عاوتاني pseudo déjà utilisé، pseudo هنايا pseudo déjà utilisé، ايميل déjà utilisé احسن من داك اي. فدابا انا زدتهم كنظن بان صافي هادشي اللي كاين واحد الحاجه اخرى الا بغيت مثلا هنا بانه خص ضروري ما يكون التيب ديالو هو ايميل، فغنجي لهنا غادي نخدم باسيرت، داك اسيرت اللي شفنا كتقول لنا بانه نوت بلانك يعني ما يكونش خاوي. فغادي نجي غندير اسيرت هكذا وكندير اونتي سلاش ايميل. كاين هاد الميثود هادي ايميل اللي كتيستي، فانا راني درتها في الاخر زرب تعطل يا اخي، فدرتها في الفول نيم ماشي في، نديرها هنايا في الايميل ماشي في الفول نيم. شنو بقى لي خور؟ فكنظن بان هذا مكان، كنظن بلي هادشي اللي كاين. فدابا غادي نجيو مثلا ونتيستيو ونحاولو ندخلو مثلا شي ايميل اللي ديجا كاين، مثلا انا عندي الصمادي ايميل بوان كوم، فغادي نحاول انني نتكونيكتا بنفس الايميل. فمثلا جيت درت الصمادي جيميل، وهنا مثلا اللي كان الصمادي، وهنا الصمادي، وهنا هي الصمادي. إلا درت فاليدي فخصو يافيشي لي ايرور بانه
راه شنو هنايا the annotation in class was never imported. فين غلط زعما في الاخر غلط فيها use symphony كنظنش بان هي هذيك use symphony bridge ومور بريدج كاين الدوكترين ومور الدوكترين كاين الفاليديتور مور الفاليديتور كاين الكونسترانتس مور الكونسترانتس كاين يونيك entity ماشي غير entity انا راني غلط entity فغادي نعاودو نأكتواليزيو مرة أخرى وغادي نشوفو فدابا هانت كي كتشوف بسودو ديجا utilisé ايميل ديجا utilisé فهذا هو يعني الفاليداسيون ديالو اللي درنا فغادي نتوقف هنايا ونشوفو في الجزء القادم فين غادي نزيدو المنيو ديالنا الفوق اللي غادي تكون فيها يعني اللي غادي تمكن لليوتيليزاتور من انه يتحرك ويدير الانسكريبسيون يمشي لاباج كدا ويتافيشا الديكونيكسيون هادي فنشوفو في الجزء القادم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.